السلام عليكم أصدقائي الطلبة. من بعد ما شفنا الانفراكسيون الأولى اللي كتعلق بالشيك اللي هي l'omission de constituer ou de maintenir la provision، الانفراكسيون الثانية ب هي l'opposition irrégulière. شنو هي l'opposition؟ l'opposition هي التعرض على واحد الشيك. واحد الشيك مثلا كتكون عمرتيه درتي فيه واحد المونطون ودرتي فيه او بورتور وكنتي غادي في الطريق وطاحلك، نتا داير فيه او بورتور يعني اي واحد لقاه غادي يمشي وياخد داك الفلوس اللي مكتوبة فيه. نتا قبل ما يمشي هذاك السيد ياخد داك الفلوس اللي فيه كيقدر تمشي عند البنكة ديالك ودير تعرض يعني هذاك الشيك إلا جاكم ما تخلصوش، راه طاح ليا ولا تسرق ليا ولا وقعت شي حاجة. هذه هي لوبوزيسيون، هذه اللي دوينا عليها اوبوزيسيون ريغوليير. ولكن مني كتكون irrégulière ماشي هي هذيك، ديك الساعة كتحساب انفراكسيون. L'opposition est l'acte par lequel le tireur fait défense au tiré de payer un chèque qu'il a émis. l'opposition هي العملية اللي بالواسطة ديالها هذاك صاحب الشيك كيمنع البنكة باش تخلص واحد الشيك اللي هو قام بالإصدار ديالو. Sous le Dahir de 1939, l'opposition était permise dans seulement deux cas. هاد l'opposition كان مسموح بها في جوج ديال الحالات: لا بيرت ديال الشيك طاح ليك ضاع ليك، ولا لا فاييت ديال البورتور اللي ولات سو لو نوفو كود داخله فيها redressement ou liquidation judiciaire. L'article 271 du code de 1996 a ajouté 3 autres cas légaux d'opposition. هاد المادة 271 ضافت 3 ديال الحالات اللي يمكن لك دير فيهم تعرض وكتكون قانوني. لو فول دو شيك، السرقة ديال داك الشيك. مي لو ليجيسلاتور n'a fait que consacrer une jurisprudence qui a constamment assimilé le vol à la perte. هنا المشرع غير خصص واحد الاجتهادات قضائية اللي اسيميلاو الفول لا بيرت، حيت لو فول كنشبهوه بالضياع. في كلتا الحالتين راه ضاع لينا داك الشيك، يا اما بفعل فاعل اللي شفرو، يا اما داكشي طاح ولا تلف في واحد دي كونديسيون اللي هما غير معروفين. الحالة التالية الثانية ليتيليزاسيون فرودولوز دو شيك، الاستعمال التدليسي للشيك. Non seulement le législateur n'a pas donné explication sur ce concept، ماشي غير المشرع ما عطاش الشرح ديال هذا المفهوم، mais même la question des députés au Parlement sur le sens de cette nouvelle notion n'a pas reçu de réponse de la part du ministère concerné. ماشي غير المشرع ما عطاش الشرح ديال هذا المفهوم هذا، حتى السؤال ديال هذوك ممثلي الشعب اللي في البرلمان sur le sens de cette nouvelle notion، على المعنى ديال هذا المفهوم الجديد، n'a pas reçu de réponse، ما لقاش واحد الإجابة من عند الوزير المكلف. ولكن une note officielle en France qui est l'auteur de ce concept اللي هو الأصل ديال هذا من عنده جبنا هذا الكونسيبت هذا، a avancé 2 hypothèses، حط لنا جوج الفرضيات على هذه l'utilisation frauduleuse du chèque. Celle d'un mandataire révoqué qui continue de se servir du chéquier de son mandat. الحالة الأولى ديال واحد الوكيل اللي كيكون عنده واحد الوكالة باش يسنيف واحد الشيك وتحيدات منه هذيك الوكالة، حيدوها ليه، ولكن هو باقي كيستعمل هذاك الشاكي اللي كان عنده خلال هذيك المدة ديال التوكيل ديالو. والفرضية الثانية est celle de l'épouse، الزوجة par exemple
qui utilise le chèque de son conjoint اللي كتستعمل الشيك ديال الزوج ديالها. Or, dans ces cas, في الحالة بجوج, l'opposition serait valable même en l'absence de cette notion. التعرض غادي يكون مقبول même en l'absence de cette notion. واخا ما تكونش واخا ما كايناش هاد لا نوسيون ديال l'utilisation frauduleuse ديال الشيك dans le texte. Dans la mesure où le titre dans ces hypothèses علاش حيت في هاد الفرضيات بجوج الشيك ne vaut pas comme chèque ما كيكونش شيك. علاش حيت كاينه لابسونس دو سيناتور دو تيرور في الحاله ديال الاول المونداتير ريفوكي وفي الحاله الثانيه ديال ليبوز اللي كتستعمل الشاكي ديال الزوج ديالها. هادو الحالات بجوج هما كيكونش فيهم لا سيناتور ديال لو تيرور اللي هو قانوني حيت هداك المونداتير ريفوكي راه واخا كيسيني راه مبقاتش هاديك السيناتور ديالو قانونيه والزوجه ايضا راه السيناتور ديالها ماشي قانونيه واخا تقلد مثلا السيناتور ديال الزوج ديالها كي لو تيتولار دو كونت et pour irrégularité de la signature portée sur le titre. يعني هاد l'utilisation frauduleuse du chèque ما زادت حتى شي حاجة حيت واحد كانت عنده الوكالة وما بقاتش عنده وسينا على واحد الشيك راه ما كتعني حتى حاجة. راه داك الشيك ما كيتعتبرش الشيك. علاش؟ حيت ما فيش سيناتور ديال لو تيرور. ثالث حالة هي la falsification du chèque. Elle a également été ajoutée comme motif légal de l'opposition. حتى هي تزادت بحال واحد السبب قانوني ديال التعرض. Or, qu'est-ce que la falsification? شنو هو التزوير؟ Sinon une forme d'utilisation frauduleuse du chèque qui est déjà consacrée. هي واحد الاستعمال تدليسي ولا كيكون فيه التزوير ديال الشيك اللي تعطى شحال هادي. De plus, on se demande comment est-ce qu'il serait possible au tireur de se rendre compte de la falsification du chèque avant sa présentation au paiement pour pouvoir faire opposition. كيفاش غادي يعرف هذاك صاحب الشيك هذاك التزوير ديال داك الشيك قبل ما يقدم هذاك الشيك الأداء ويدير التعرض ديالو؟ دابا هاد الهضره اللي قلت لكم متناقضه مع راسها. كيفاش واحد الشخص اللي هو لو تيرور قبل ما يدي هذاك الشيك باش يقدمو للأداء ولا باش يجبد به الفلوس لراسو غادي يعرفو فالسيفيي ويقدر يدير ليه اوبوزيسيون؟ هذه هضره متعارضه وهذا هو الشرح ديال هاد الفالسيفيكاسيون دي شيك. Ce sont là deux raisons qui démontrent l'inutilité de ce motif de l'opposition. هاد جوج الأسباب اللي قلت لكم عليهم لو تيرور قبل ما يمشي يدير البريزونطاسيون او بايمون كيفاش غادي يعرف بأن داك الشيك فالسيفيي ويدير اوبوزيسيون. Ce sont là deux raisons qui démontrent l'inutilité de ce motif de l'opposition. هادو جوج الأسباب كيخليونا نعرفو بأنه ما كناش في حاجة لهاد جوج ديال الأسباب باش نديرو l'opposition. Par contre, le législateur n'a pas estimé utile d'accorder le droit à l'opposition aux tireurs victimes d'escroquerie et d'abus de confiance. المشرع ما بانش ليه بأنه utile يعني واحد الحاجة اللي هي صالحة d'accorder le droit à l'opposition باش يعطي حق التعرض لمن لهذوك الناس اللي هما لي تيرور اللي سيناو على دي شيك اللي هما ضحايا ديال النصب والاحتيال ولا
ديال الثقة الزائدة. هادو معطاهمش الحق في التعرض، ماشي حيت نتا حيت نصب عليك واحد وحتى عمرتي ليه الشاك وغتمشي دير تعرض، لا، داك الشخص ما غاديش ما خصوش. ولا حيت نتا تقتي في واحد وعطيتيه واحد الشاك ومشى عمر فيه هو داكشي اللي بغا غتمشي من بعد دير تعرض، لا داك الشاك حيت راه هو قول مني ولا هذا، لا، المشرع ما عطاش حق لهاد الناس باش يديروا تعرض. قانون لا يحمي المغفلين. La jurisprudence leur a également toujours refusé de droit sous prétexte qu'il y a remise volontaire du chèque. حتى الجهادات القضائية رفضات باش تعطي لهاد الناس اللي هما ضحايا ديال النصب وضحايا ديال داك الثقة الزائدة، رفضات بأنهم تعطيهم هداك الحق باش يديروا تعرض على داك الشاك اللي هما عطاوه بكامل الإرادة ديالهم. qu'il y a remise volontaire du chèque، عطاوه بكامل الإرادة ديالهم. Par conséquent, celui qui fait opposition en dehors des cas prévus par le législateur ونتيجة لهذا أي واحد دار opposition وما كانوش عنده هاد الأسباب اللي دوينا عليهم دابا اللي قالهم مشرع encourt la même peine de l'émission sans provision، حتى هو كيكون معرض لنفس العقوبات لهداك الشخص اللي دار الإصدار ديال واحد الشاك بدون رصيد. Par ailleurs, dans le cas d'une opposition irrégulière، مني كندير واحد التعرض اللي هو غير قانوني، le porteur peut demander au président du tribunal de prononcer la mainlevée de cette opposition même si une instance en principal est engagée. Dans le cas d'une opposition irrégulière، ملي كتكون واحد التعرض اللي هو غير قانوني، حامل الشاك يقدر يطلب من رئيس المحكمة باش يعطيه لا مان لوفي دو سيت اوبوزيسيون، باش يعطيه رفع اليد. لا مان لوفي هي رفع اليد على داك التعرض، يعني فحال الا كيطلب من رئيس المحكمة باش يانولي هذيك لوبوزيسيون même si une instance en principal est engagée، واخا تكون داخله واحد الهيئة أخرى في هاد القضية هادي. On notera enfin une nouveauté introduite par l'article 271 alinéa 2 qui fait obligation au tireur de confirmer son opposition par écrit. الحاجة الجديدة اللي جات بها هاد الارتيكل 271 هي لو تيرور اللي بغا يدير واحد التعرض خصو يدير داك التعرض بار اكري كيل كو سوا لو سيبور دو سيت اكري، كيف ما كانت الوسيلة باش غادي يدير هاد المراسلة، يا اما لاتر يا اما فاكس، المهم كيكون هاداك لوبوزيسيون خصها تماتيرياليزا بار ان اكري، خاص يكون ماشي داك لوبوزيسيون كديرها غير فيربالمون كتقولها غير بفمك، لا، خصك دير واحد الرسالة ولا تصيفط واحد الفاكس ولا تصيفط شي ايميل ولا المهم شي حاجة اللي هي اكريت مكتوبة، et d'appuyer son opposition par les documents nécessaires، وتدعم هذاك التعرض ديالك على الأداء ديال داك الشيك بلي دوكيمون نيسيسير، اي حاجه اللي كتدعم السبب ديالك باش قمتي نتا بداك التعرض على داك الشيك. الانفراكسيون الثالثه هي لاكسبتاسيون اي لوندوسمون دي شيك دو غارونتي، الاستعمال ديال الشيك فحال ان موين دو غارونتي. الشيك سي ان موين دو بايمون، ما كيصلحش للغارونتي. هادشي غادي نشوفوه ان شاء الله في الفيديو الجاي. كنتمنى تكونوا فهمتوا هادشي اللي قلت لكم عليهم اليوم. الا مفهمتوش شي حاجه كتبوا لي في لي كومونتير ولا صوروني في لاباج فيسبوك ايكو ستودنت، نجاوبكم في اقرب وقت. الا عجبكم المحتوى ديال لاشين
ريكوموندوه للأصدقاء ديالكم باش هما يستافدوا. كنتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.